السلام عليكم، معكم ام محمد رضا، وصفات متنوعة. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معاكم الوصفة اللي كيبغيوها الوليدات ويبغوها الكبار ويبغوها الصغار، يبغيها كل شيء، يعني محبوبه عند كل شيء، كل شيء عزيزه عليه وكل شيء كيبغيها. هي وصفه كوكيز، حلوة كوكيز. نتمنى ان شاء الله هذه الوصفة هذه تعجبكم. اليوم ان شاء الله غادي نشاركها معكم. ديما كنبغي نشاركها معكم ولكن ما كتكتبش ليا، اما ما كيكونش اللي غادي يصور ليا، اما ما كتكونش صبوره هكا كانت عندي خاسرة صافي وما كيكتبش، ما كنصوروش معكم. هو اليوم ان شاء الله غادي نشارككم معكم وصفتي هذه خاصة بيا ديال الكوكيز، يعني هذه وصفتي انايا. قبلوا عليها وراه كتجي بصراحة واحد الوصفة ما نقول لكمش، يعني انا كنديرها ديما كنديرها، كتجي غزاله واقتصادية، ما كطلعش عليا كاع غالية، يعني كتجيني حاجة يعني بسيطة وتبارك الله في واحد الكمية ما نقول لكمش. راه الطبسيل تبارك الله ديال الطوس راه كبير، راه هاز ديال الخير والبركة. وباقا هنايا هادو اللي حطيت لكم راه باقا طاوه في الفران. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم. كنشكر المتتبعين ديالي كاملين داخل الوطن خارج الوطن، كلهم كنشكرهم من اي بلاصة من اي مكان، كنشكركم كاملين اللي كيخليو لي التعاليق وتيشجعوني. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. ونتمنى ان شاء الله بوصفاتي يعجبوكم، راهم غير اقتصاديين وشعبيين، ماشي شي حاجة اللي فوق الطاقة. ايوا دوزوا معايا ان شاء الله، ندوز معكم المقادير وطريقه التحضير، نوريكم كيفاش انا كنوجد كوكيز ديالي. عندي هنايا علبة ديال الزبدة 250 غرام، كتكون هكايا محطوطة غير في الكوزينة، ما محطوطة لا في الثلاجة لا حتى شي حاجة. عندي الملحة وعندي sachet ديال vanille، كنورك هكايا على ديك العلبة ديال الزبدة، كندخلها في ديك vanille والملحه، وكنزيد عليها كاس لاروب ديال سنيده. انا بصراحة ما بقاوش عندي كيسان د العنبه، تهرسوا ليا، راه عارفين الدار اللي فيها الوليدات راه كاع ما كيبقاو الكيسان، الا تهرس واحد تيتابعوا كاملين. هذا نيت هاد الكيسان هادو كان عندي، بقى عندي نيت واحد ديال العنبه وكنعبر فيهم، عارفه يعني عبارهم، عارفه العبار، كنت كنعبر في داك الكاس د العنبه تنخوي في هادو، يعني عارفه العبار ديالهم. هنايا عندي معلقه ديال العسل، ها عسل منزلي ماشي حر ولا شي حاجة، ها عادي علي كنديروا البغرير والشباكيه. وعندي كاس هنا معبور كاس د العنبه نيشان تاع الزيت، ولكن سنيده نقصت الحلاوة شوية حيت انا زدت المعلقة ديال العسل. اللي غادي ما يديرش المعلقة ديال العسل يدير كاس د العنبه نيشان تاع سنيده. انايا هنايا درت المعلقة ديال العسل، كنت غندير فيه الزبيب باش يجيني داك كوكيز معلك من الداخل يجيني زوين. ايوا نسيت الزبيب، ها تبعوا معايا غادي تشوفوا. هنايا كندخل الزيت وكندخل هكايا ديك المقادير مزيان ببعضياتهم، كنخلطهم بيدي مزيان. يعني اي حلوة كتكون الخدمة ديالها هي في الاول. عندي جوج د البيضات، شوفوا هاد المقادير كاملين غنديرهم جوج د البيضات صافي. بيضات ماشي صغيورين، عندي بيضات هكا كبار ديال الحانوت اللي مشريين. ملي تكون عندي البيض البلدي بلاصة ما غندير جوج ندير ثلاثة. تبعوا معايا راه هاد الوصفة هادي باسرار ديالها بكل شيء ليها. انتم غتبعوا معايا وغادي تشوفوا شنو غادي نزيد فيه عاوتاني باش كيجي ناجح وكيجي زوين وكيبقى معكم مده طويلة. ولا المهم تيبقى كوكيز، تيبقى زوين، تيبقى رائع. ها انتم شفتوا كاس لاروب ديال النشا، هاد الكاس لاروب ديال النشا عرفتوا اش كيدير ليه؟ كيخليه رطب، تيخليه يعني هشيش، ما كيجيش داك كوكيز قاصح، فهمتوني؟ يبقى معكم هشيش وزوين ومعلك. هنايا عندي sachet ديال داك كاكاو، اللي ما عندوش ال sachet انا كندير sachet وحده، انا كنعبر ديما عندي هاد المقادير كندير فيهم sachet وحده. واللي ما عنده هكايا بغى يدير هكايا داك عنده العبار يدير معلقه يدوز على صبعو من الفوق، حيت هذاك المر والاسود تيكون مجهد، تيكون داير، تكون مجهد يعني اكثر من هاد ال sachet هادي. ولكن انا ال sachet كتجيني زوينة بصراحة، يعني شاده بها العبار. انا بصراحة كنسجل لكم الصوت، ايوا ال portable خوا ليا من ال chargeur. هنايا كندير الطحين هكا، كنحط برميله حدايا في الصراحة، كنبقى نغربل، نهز منه نغربل وندير. درت جوج شيات ديال خمار، باكية الخميره، خمارة د الحلوة، درت جوج مقياس ديال 8 غرام. شوفوا الطحين، انا ما كنعبرش الطحين، هذاك الخليط اللي درتو الاول زبدة وزيت وبيض هو اللي كيهز تياخذ ليا العبار ديال الطحين، فهمتوني؟ ها انتم شفتوا كي تتبقى العجينة كتبقى يعني رطبه ماشي قاصحة. صافي كنزيد فيها شوية د الحبيبات هكايا كوكيز. ايوا هنايا كنت غندير فيها الزبيب، ايوا ونسيتو درت هاد شوية كوكيز الوسط، واللي عنده الطريفات هكا ديال الشوكولات كتير يديروا. انا عندي، ولكن كنت بغيت ندير به وصفه اخرى، يعني خليته درت هاد شوية ديال الكوكيز الوسط. صافي شوفوا كتجي، راه كتجي رطبه ما كتجيش قاصحة، يعني ما تكثروش ليها الطحين باش ما تجيش قاصحة، كتجي يعني عجينه زوينة. صافي كنبقى هكا، شوف كنبقى هكا نبرم ونبزط هكا بالكف ديال يدي، كنورك عليها بالكف ديال يدي، وصافي كنزوقها بدوك حبيبات هكا ديال كوكيز ديال الشوكولات. صافي يعني شي حاجة بسيطة. شوف ولدي هنايا حتى هو قالك باغي يصايب الحلوة، قال لي انا نصايب معاك ماما، قلت ليه صايب. عرفتي دابا مع الدراري جالسين من المدرسة، ايوا شوف بان لهم داك الشوكولات الصغيور حبيبات، انا حاطاه في جنبي وما تيدوزو يهزوه، تقول لي نعاونوكم، راه حبه في الحلوة وحبه في كرشهم، حبه في فمهم. كتمشي الكرشه ونيت. شو العجينة كتبقى ديالو كتبقى زوينة، ما كتهرش لكم في يدكم وما كتجيش قاصحة بزاف. صافي كنت دوك الحبة ديال كوكيز الشوكولاتة تلقى بعض المرات جوج ملاصقات. صافي شفتوا كيفاش تيجي، تنبقى معاه بحال هكا حتى تنكملهم. هذه ديال ولدي، راه شتو صايبها ولدي، راه وراها لكم، ولكن بانوا عصبيعات وما بانش الحلوة. شوفوا ولادي راه كيعاونوني في الجنب، تيعاونوني في الطاسه ديال الشوكولات. شوف صافي كنبقى عليهم بحال هكا حتى تنساليهم، كنديها كيبدا ملي كنكون هكا في هذه المرحلة هذه كنصايب هكا تندير في الطاوه، كنشعل الفران، من الفوق ومن التحت، كنديرو على 200 وكنخليه يسخن. الساعة اللي كنصايب هكا تنكمل واحد الطاوه وحده الاولى كنخشيها فيه وكنقص الفران وكنطفي عليه من الفوق. من كنصايب الطاوه الاخرى كنديها كنخشيها لتحت وكنطلع الطاوه الاولى الفوق، وصافي وكنشعل من الفوق. صافي كنقص شوية الحرارة، كنقص ندير على 250 260، صافي اللي انا 200 عفوا 150 160، صافي اللي كنخلي ديال الحرارة. صافي كنكملها هكا، صافي كنديها. نتوما غتشوفوها معايا عاوتاني طايبه، هي جبتها شفتوا، انا قطعت الفيديو حتى طابت هكا وطلعتها باش ما نطولش عليكم هكا الفيديو يجيكم طويل. صافي وكنهزها هكا بالموس مع دوك الحبات ديال الكوكيز باقيين الشكلاط باقيين سخان، يعني ما كنبغيش نقيسهم بيدي، كنهزهم عيب هكا بالموس وكنحطهم باش ما نخسرش الديكور ديالها. باش ملي غادي ينشفوا غادي نقصاحه. شوفوا هانتم مبقاش ليا داك الشكلاط حبيبات ديال كوكيز، هرست على داك الشكلاط الاخر هذا شفتوه، صافي وزدتو في داك العجينة اللي بقات ليا ولولبتهم ودرتهم في الفران. شوفوا تبارك الله، هي الطاوه الاخرى. شوفوا دابا هنايا هادو اللي فيهم داك كوكيز من الفوق ساليتهم فيهم الشكلاط، الاخرين درت خليتهم على ال simple، يعني باقا الطاوه ديالهم في الفران. وشو تبارك الله راه عطاتني الخير والبركة. واللي وصل معايا هكايا حتى لهنا حباب ديالي، ما تنساونيش من les likes، من اشتراكاتكم، من ال partage. الله يجازيكم بخير، الله يجعله لكم في ميزانات حسناتكم. والتشجيعات منكم، التعاليق ديالكم. انا كنشكر المتتبعين ديالي كاملين، الحباب ديالي كاملين اللي كيخليو لي التعاليق. شوفوا هنايا كتجي راه كتجي هشيشه وكتجي رائعة وكتجي غزاله، واللي جربها يخليها لي في التعاليق. راه اللي جربها ما يندمش عليها، غيبقى ديما يدير هاد الوصفة، يعني اقتصادية ما فيهش شي حاجة اللي مكلفة. المقادير كنبقى نشري حاجة بحاجة حتى تنساليهم وكنصايب الوصفة. اللي وصل معايا لهنا حبابي ما ينسانيش من التعاليق ديالو.